هذا شوكليت شوكليت ابي شوكليت. انا في السعوديه. معلوم سعوديه. كل صديق كيف زين؟ على مني شوف مني في بچه. هذا واسا انا مشكورة. شوف كيف انا بنغلاديش نافور بنغلاديش بچه. تعال هذا واسا انا مشكورة. تعال محمد. هلا حبيبي كيف زين؟ يلا وين بلاد؟ بنغلاديش؟ شنو اسمها؟ والله ما في معلومة حبيبي. شنو اسمها؟ ليش هاي شكل؟ اسمها نيم. والله وما في معلوم. فكر مين انا؟ والله شوف شنو اسمها انت؟ نيم. بريتم. والله هو كلام بريتم. شوف بريتم. انت اسمها؟ فاتو. شنو فاتو؟ هلا شوف فاتو. انت شنو اسمها انت؟ ما في معلوم. شوف هذا مشكورة. والله زين. هذا يبي شوكليت ابي شوكليت. انا في السعودية. معلوم سعودية. يبي شوكليت. نو ايه هذا نفر انجليش. انا انجليش ما في معلوم. شوية انجليش معلوم انت. هذا نفر بچة. هذا مشكورة. اوكي سلام.